ملخص أنمي ناروتو بدقيقة. تبدأ القصة في عالم نينجا، في طفل مختوم فيه قوة ثعلب شرير. ناروتو هذا كان مكروه من كل القرية لحد ما أجى الأستاذ إيروكي اللي بيعتبره ناروتو كأب له. بعدين ناروتو يبلش يصير عنده أصدقاء، وبعدين ينضم لفريق نينجا مكون من 4 أشخاص، قائد و3 تلاميذ. في عصابة تستهدفه، بعدين يروح مع مدرب يدربه 2 سنين ونص، بعدين يرجع بقوة أكبر. بعدين يصير يدور على زميله بالفريق، بعدين يلاقيه رفيقه مليان بالكراهية، بده يطلع من الكراهية وما بيحسن. قاتل عدة مرات مع أفراد من عصابة اسمها الأكاتسكي تحاول تسرق القوة اللي فيه، ويقتل 4 منهم. ناروتو كمان يروح عند شخص عنده وحش بداخله يدربه عشان يسيطر على الوحش اللي بداخله، بعدين يسيطر عليه ويكتسب قوة عظيمة. بعدين تبدأ حرب النينجا العظيمة، وصديقه يرجع لصواب ويرجعوا يوقفوا الحرب اثنيناتهم من خلال قوة أعطاها لهم الاختراع هاي القوة. وناروتو يصير البطل اللي وقف حرب النينجا الرابعة. بعدين تتوحد القرى ال5 العظمى ويصيروا كلهم أصحاب. ناروتو هذا حلمه يصير الهوكاجي يلي هو زعيم القرية، بعدين بيتزوج من بنت اسمها هيناتا. بالنهاية ما بيحقق حلمه وما بيصير الهوكاجي بأنمي.